لا إله إلا الله دائما وأبدا لا إله إلا الله. الحمد لله جعل رمضان سيد الأيام والشهور، ضاعف فيه الحسنات والأجور. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ونشهد أن نبينا محمد عبد الله ورسوله، بعثه الله بالهدي والتقى والنور، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان وإيمان إلى يوم البعث والنشور. أخوة الإيمان، وأشرقت أيام معدودات بخيراتها وعطاياها وبهائها وجلالها، مبشرة أهل الإيمان بالخير والتقى والنور والهدى. قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. إطلالة شهرنا الكريم فرحة وتحميدا، وختامه تكبيرا وتمجيدا، وما بينهما نور في الصدور وطمأنينة في القلوب. كم هم موفقون أولئك الذين خططوا لأنفسهم مع رمضان أن يكون لهم عمل صالحا وقربان، وهذا دخل عليه رمضان فلازم مصحفه، وذلك قد عزم على قيام ليلة كله مع إمامه، والثالث قد استعد للبذل والإنفاق لإطعام البطون الجائعة وتفريج الكربات والحوائج الجائحة. وهذه الأبواب من البر عظيمة تصب لها الحسنات صبا إن صحت لصاحبها النية والاقتداء. لنتجاوز هذه الفضائل ولنقف مع عمل صالح أبر وأتقى وأزكى وأبقى، هو إصلاح القلب في رمضان. فما أحوج هذه القلوب التي غزتها الشهوات والشبهات أن تتعاهد وتغسل لتذوق حقا طعم رمضان وتعيش صدقا روحانية رمضان. ألا ما أسعدنا أن نعيش رمضان وقلوبنا تتلألأ بياضا وطيبا وطهارة. ذلك العمل الصالح رصيد يبقى لصاحبه. قال تعالى: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. الكل يطمح في رمضان لمغفرة الرحمن، وصاحب القلب السليم أقرب أحرى من غيره بالرحمة والغفران. فلله جل جلاله لا ينظر إلى الصور والأشكال، وإنما ينظر إلى مستودع القلوب ومكونات الصدور. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن يحتاج إلى قلوب سليمة لتعيش مع هذا القرآن، يحتاج إلى قلوب نقية تقلبها آيات الوعيد فينبض لها القلب خاشعا، وترتد لها الجلود مقشعرة تعظيما وإجلالا لله الواحد القهار. يحتاج إلى صدور تهفو لآيات الوعد فتطير القلوب شوقا لما عند الله، وما عند الله خير للأبرار. شهر القرآن يحتاج إلى قلوب تدبر وتعقل معاني القرآن، تدبر ينتج عملا، وأول عمل يورثه تدبر القرآن هو عمل القلب بتعظيمه لمقام ربه وخوفه ورجائه. وهذا هو حق كلام الله، أن نعمل به في مواطننا في تعظيم ربنا، وأن نعمل به في ظواهرنا في الاستجابة لأمر خالقنا. صاحب القلب السليم أهنأ الناس عيشا وأجرا في رمضان. فهذه المضغة البيضاء التي يحملها بين جبهيه قد انعكس أثرها على الجوارح، فلا لغو يلفظه الفم، ولا خائنة يرسلها الطرف، ولا فحش تصغي لها الآذان، ولا شح تقبضه اليد. فهذه الجوارح قد استقامت وما مالت باستقامة القلب قبل ذلك. وصدق من لا ينطق عن الهوى صلى الله عليه وسلم: ألا وأن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. إصلاح الباطن يعني أن يتقلب القلب في الأعمال الخفايات من الإخلاص والتوكل والخوف والمراقبة إلى غير ذلك من الأعمال السرية التي لا يراها الناس، والتي يجزى عليها رب الناس الجزاء الأخير والأوفى. إصلاح الباطن
يعني أن ينفض من القلب نبضات الكبر وعقارب الحسد وخطرات الغرور والاستعلاء وأفران الغل والشحناء. إصلاح الباطن يعني أن يكون لدى العبد إحساس مرهف على تفريطه في طاعة الله، فشبح التقصير لا يغادر خواطره، وباطنها يلومه ويناديه أن يسعى لآخرة حق سعيها. فهذه الملاومة والمحاسبة السبب الرئيسي للإقلاع عن المعاصي وتجفيف منابعها، إذا لا أفسد على إصلاح القلب من المعاصي الظاهرة، فهي تمرض القلوب وتزرع فيها النكتة السوداء. وأهل القلوب السليمة أهل لتوفيق الله تعالى، ولذا جعل سبحانه أهل جنته سرائرهم بيضاء لا غل فيها ولا بغض ولا شحناء، ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار، وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أقول ما سمعتم وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه الهادي إلى إحسانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأعوانه وسلم تسليما كثيرا. وأما بعد، فيا أخوة الإيمان، لماذا الحديث عن الإصلاح الباطن؟ لأن خطايا القلوب آثام موجعة تذهب فضل الصيام وثواب القيام، وتأكل الحسنات وتفسد فضل القربات. يقول عليه الصلاة والسلام: 3 مهلكات: شح مطاع، وهوى متبع، وإعجاب المرء بنفسه. ويقول صلى الله عليه وسلم: دب إليكم داء الأمم قبلكم، الحسد والبغضاء هي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. يا أهل الإيمان، لنفتح صفحة مصارحة، وليسأل كل واحد منا نفسه ما حالنا مع خبايا القلب وما يكنه الضمير. هل تفقد كل واحد منا باطنه ورأى بمنظار بصيرته أدوات جاثمة في قيعان قلبه؟ من منا وقف مع نفسه مذعورا لأنه استشعر داء العجب والكبر يدب في قلبه؟ من منا من صارح نفسه في لحظة المحاسبة وخلوة عند بديب الحسد التي يتحرك بين جوانحه؟ هل تفقدت القلوب من شهوة الرياء وحب الظهور؟ وهل تفقدنا الصدور من خطوات الاستعلاء ونبضات الغرور؟ الفرح بالأخطاء الآخرين ونشرها للتفشي أفة عصرية ومرض قلبي تنقص الآخرين وتفزيم جهودهم، عيب يورث التعالي ليقول صاحبه بلسان الحال: أنا خير من أولاك. احتقار الغير لنسبه أو فاقته أو لونه أو منطقته كبر مشين، والكبر بطر الحق وغمض الناس. وأخيرا، يا من أدركتم رمضان، جددوا القلوب مع رمضان وعلقوها بالملك الرحمن، املؤوا جوانحكم بحب الله وخشيته والتوكل عليه ورجائه، فما عولج فساد البواطن بمثل الإخلاص والصيام والقرآن، وتلك هي أعمال رمضان. ومن طلب لنفسه الإصلاح والزكاة فلا ينسى حق الله تعالى في الزكاة: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. وكما يسعى المسلم لفقه الأحكام الزكاة ومعرفة أهلها، كذلك ليحرص أيضا للبحث عن مستحقاتها، وأن تعذر عليها فليدفعها عبر الوسائل الآمنة من الجمعيات الخيرية الموثوقة، أو إعطائها لقوي أمين لإيصال للمبتغين من الفقراء والمساكين. وصلوا وسلموا على البشير النذير والسراج المنير، حيث أمركم بذلك العليم الخبير، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم أدم علينا أمننا وعافيتنا، وارفع عنا وعن المسلمين البلاء والمرض. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، واجمع على الحق كلمتهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.